لو انت بتتفرج علينا من الموبايل فالغالب مش هتلاحظ الفرق بين الصورتين. بس ازاي يا جماعة الصورة دي جودتها 24 ميجا بكسل والصورة دي جودتها 48 ميجا بكسل؟ يا ترى ابل فعلا بتضحك علينا؟ النهارده هنتكلم على خدعتين ابل بتستخدمهم عشان تسوق منتجاتها، وفي ارض الواقع مش زي ما هو بيقولوا. الخدعه الاولى 48 ميجا بكسل. ايه حكايه ال 48 ميجا بكسل؟ بكل بساطه ابل بتستخدم في تسويق منتجاتها ان الكاميرا بتاعتها عاليه الجوده 48 ميجا بكسل، وبتقول لك ان ده في العدسه الرئيسيه، ودلوقتي بقت في العدسه الثانيه كمان في الايفون 16 برو وبرو ماكس. بس في الحقيقه هو مش 48 ميجا بكسل، ولو قارناها باي كاميرا احترافيه المفروض نظريا الايفون المفروض جودته تبقى ضعف الكانون، لان الايفون 48 ميجا بكسل والكانون R8 في الحاله دي 24 ميجا بكسل. بس لو عرفت الحقيقه 48 ميجا بكسل في الايفون هتلاقيها 12 ميجا بكسل، يعني تلت او نص جوده الكانون، لانهم بيستخدموا حاجه اسمها كواد بكسل، فبيقسموا كل بكسل على 4، فده بيدي حجم كبير للفايل، بس في نفس الوقت الجوده فعليا بتبقى ربع جوده البكسل العادي لان التفصيل بتبقى اقل. خلينا نقارن ما بين 48 ميجا بكسل في الايفون مع ال 24 ميجا بكسل في الكانون، ونشوف 3 صور: صوره بعيده، صوره وسط، وصوره قريبه، ونقارن الجوده. هل لاحظت الفرق؟ ركز في الواير الحديد اللي ماسك الارش بتاع استاد ويمبلي، هتلاقي الخط مستقيم وواضح في تصوير الكانون، في حين ان هتلاقيها مش بنفس الوضوح في الايفون. فالخط فعليا مش واضح بنفس الجودة، هما بس بيستخدموا تكنولوجيا لمعالجة الصور هي اللي بتديك انطباع ان الصورة جودتها عالية، بس هي فعليا جودتها اقل من نص او تلت الكانون. لكن من الناحية التانية تكنولوجيا الموبايل متطورة جدا عن الكاميرا في معالجة الصور، كله شغل ديجيتال. الخدعة التانية خدعة التصوير السينمائي او السينماتيك مود. ففي الايفون هتلاقي فيه عزل للخلفية، بس فعليا العزل ده مش حقيقي، لان العزل عادة في الكاميرات بيحصل بسبب العدسة، اما في حالة الايفون هو بيحط لك لاير ضبابي عشان يديك الافكت اللي هو شبه العزل. بس لو جيت تعمل عزل وتتحكم في عمق الميدان او الديبث اوف فيلد فده هتلاقي صعب جدا انك تعمله في الموبايل. على العكس تماما في اي كاميرا ديجيتال سواء ميرورلس او DSLR العزل بتقدر تعمله في الحالة دي من قطعة لقطعة. فالعزل ممكن نعزل قطعة واحدة تبقى هي انفوكس، والعزل ده نقدر نغيره تدريجيا بحيث ان القطع تبقى كلها انفوكس بالتدريج. ده نقدر نتحكم فيه تحكم كامل لو بنستخدم ديجيتال كاميرا. اما بقى في حالة الايفون فحاجة واحدة بس هي اللي تبقى انفوكس، منقدرش نعملها تدريجي زي الكاميرا بتعمل. فالتحكم الكامل في موضوع العزل بيتم بس في الكاميرا، لان في الاخر العزل في الموبايل هو لاير ضبابي فقط لا غير. ودي من المشاكل اللي قابلتها وانا بصور الفيديوهات باستخدام السينماتيك مود. لو لاحظتوا هنا في الحالة الطبيعية المفروض أكون أنا إن فوكس والباك جراوند أوت أوف فوكس، بس مع أي حركة بسيطة هتلاقوا طرف النضارة أو ودني بيكون أوت أوف فوكس، لأن ده في الآخر كله شغل ديجيتال مش زي العزل الحقيقي اللي بيحصل في الكاميرا. خلينا بقى نشوف فرق العزل في الصور المتصورة بالآيفون والصور المتصورة بالكاميرا. عموما هتلاقي المعالجات دايما في الايفون وفي الموبايلات الحديثة هي متطورة جدا على الكاميرات، فهم بيقدروا يعالجوا الصور بطريقة احسن، فممكن يطلعوا نتيجة احسن رغم ان العدسة نفسها بتاعة الموبايل حجمها صغير والحجم السنسور صغير جدا برضه في نفس الوقت، ومع ذلك الصور بتطلع معقولة جدا. فعليا هي مش في نفس جودة الكاميرات، بس خد بالك ان نسبة عظمى من المشاهدين بيشوفوا المحتوى على الموبايل مش على شاشة كبيرة زي شاشة التلفزيون أو اللابتوب. لو بتشوفها على شاشة كبيرة هتشوف الفرق الجامد ده، أما بما إنك بتشوفها على شاشة الموبايل بس فمش هتحس بالفرق كبير في الجودة، وفي الآخر معظم المشاهدين بيشوفوها عن طريق الموبايل. رأيك هل فعلا الجودة فيها فرق كبير ما بين الآيفون والكاميرا ولا الفرق بسيط جدا؟ ولو عايز تعرف أكتر تصور إزاي تصوير احترافي شوف الحلقة دي، ولو عجبك الفيديو ياريت تدوس لايك وتشير الفيديو، ونشوفك الحلقة الجاية. سلام.